السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم سجاد المدريدي. طبعا اليوم جبت لكم Clash Royale الاستراتيجية توصلك ساحة 6. طبعا هسه راح نسوي لكم هاي الاستراتيجية اللي وصلتني الساحة 6، استراتيجية خرافية. هسه اسويها قدامكم وشوفوها، يعني حل تعجبكم. طبعا مو هاي الاستراتيجية، هاي الاستراتيجية لعبت بيها ضد level 9 وكم level، يعني فزت بيها، بس احنا ما ادري ليش ال level مالتنا ضعيف. بس هي هاي الاستراتيجية وصلتني، والله فزت على level 9، وهاي اللي تكونون رشاش واستراتيجية متوصل. وهاي باعوا قدامكم هاي الاستراتيجية. وطبعا ذيك المرة وعدتكم اني انزل يوميا، طبعا الظروف وايد تعرفون. فشو اسوي ثاني؟ هذا نتنا حيل ضعيف، ما تفتح Clash Royale. فدز شو اسوي لكم؟ هذا اعلمكم كيف تسوون سكنات شخصية لكم. تطبون على هذا البرنامج. طبعا من تفتح هذا البرنامج هيطلع لك شخصيات، مثلا ناروتو، هاي البنية، سوبرمان، نينجا، هذا الناري، يعني وايد اكو اشياء. او تكتب هنا مثلا تكتب Herobrine، كل شي يطلع لك. مثلا يقول كذاب. اشوفكم شلون حاسوي. اول شي لازم تشوف، يعني انت المختار الشخصية اللي تشوفها تتغير ام ما تتغير. هسه انا مختار شخصية Herobrine، اريد اغيرها مثلا سبايدر مان، سوبر مان. هسه انا شو اسوي؟ لازم تطلع من ماينكرافت، بس مو تمسحها، يعني ايه هيك توخرها. من وخرتها تطب على برنامج ال skin، تطب على اي شخصية تعجبك، تدوس على هاي الكلمة apply، تدوس على play as ناروتو on ماينكرافت no، يعني هاي اخر وحدة. ورا ما تدوس عليها حتلاحظ انه حتطلع لك الشخصية بكل سهولة. هاي الشخصية ناروتو. بس اعلمكم كيف تنزلون هذا البرنامج. تروح على سوق بلاي، ورا ما رحت على سوق بلاي تكتب skins for، لا لا، for ماينكرافت. هذا هو skins for ماينكرافت. ورا ما طبيته، ورا ما يطلع لك البرنامج تحمله. ورا ما تحمله علمتكم الشرح كيف تاخذ الشخصية. هذا هو البرنامج، دوس تثبيت وتثبته مثل ما علمتكم شلون تسوي الشخصية. فد ما يراد اعلمكم لان انا علمتكم. فد هنا وصلنا نهاية الفيديو. اتمنى يعجبكم الفيديو، ولا تنسون ال like وال subscribe. واللي يريد يحكي وياي على الفيسبوك، هسه اطلع لكم مالتي الفيسبوك. هسه هذا مالتي سجاد الملكي، هذا هو. وتعالوا سووا طلب صداقة واحكوا وياكم على ماسنجر. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى عجبكم الفيديو. إذا عجبكم لا تنسون ال like. وال subscribe، وشكرا شباب لانكم وصلتوا 50 مشترك، الله يوفقكم، وشكرا لكم مرة ثانية و bye bye.